السلام عليكم. عندنا جوج الحويجات، اثنين من المواد او من الاعشاب اللي كنحتاجوها ضد السعال. هذا باش نصنع دواء للسعال، دواء بسيط جدا. هذا اليازير، يتعرف عندنا بالمغرب هنا باليازير. هذه الحلبة غنية على التعريف. كنحتاجو هاد جوج المواد. قلنا كنحتاجو هاد جوج المواد والطريقة. بقاتنا هاد الطريقة، الحلبة واليازير. كنديرو الحلبة على نار اليازير على نار مهيلة، وكنسخنوها شوية هنا. علاش؟ لكي تسهل أو تطحن بشكل جيد. نجفف اليازير كما ترون على نار مهلة أو نار ضعيفة، وكذلك بالنسبة للحلبة، أي نار هادئة، نار ضعيفة جدا إلى تحترق. هذه العملية يعرفون الناس وبالأخص النساء عملية تجفيف، قد تكون في الفرن أو في المقلاة أو على الشمس كما يفعل بعض النساء. عملية طحن سهلة، طحانة عادية كهربائية، طحانة عادية كهربائية. وكذلك بالنسبة لليازير حتى هو كيتطحن. إلا لاحظتوا نفس المقدار بشكل متوازي تقريبا. عملية الطحن سهلة. دابا إخواني أو أخواتي، كما لاحظتم ها هو المزيج ديالنا مخلط ما بين الحلبة واليازير. الحلبة واليازير مخلطين، نقدروا نصفيهم شوية في الغربال، ونقدروا نضيفوا عليهم إلا بغينا شوية العسل. ما بغيناش كيبقى بحال هكا، كدير واحد شوية في الكف ديال يدي هاك، اولا ملعقة صغيرة، وكان نديرو في فمي وكنشرب عليه الماء او اتاي او اي شيء سائل. فين ما كنحس بالسعال او الكحة كندير هذا المقدار البسيط، نصف ملعقة صغيرة او حسب الرغبة، وما كاين حتى شي اضرار جانبية باذن الله. والشفاء ان شاء الله للجميع. موضوعنا ان شاء الله غيكون موضوع جديد ان شاء الله في الفترة الجاية. ارتقبونا وشكرا. حنا كنتسناو الاشتراكات ديالكم ان شاء الله، الدعم ديالنا، وكليكيو، متنساوش تكليكيو على اللايك وتقترحوا علينا، وما تنساوش حتى اللي جرب هذه الوصفه يدلي برايه، يقول لنا واش فعلا صحيحه باش نوروا للناس الاخرين واش فعلا كاينه او لا ما غير مجديه. وشكرا.